أسعد الله أوقاتكم أعزائي المشاهدين أينما كنتم في حلقة جديدة من برنامجكم قضية وشخصية يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. العمل التطوعي نشاط إيجابي والسلوك الإنساني مهم يساعد على تعزيز قيم التعاون والتماسك المجتمعي والسلام. حلقتنا لهذا اليوم سوف تتحدث عن العمل التطوعي والخيري ومدى أهميته في تنمية المجتمع. ونستضيف في حلقتنا لهذا اليوم ضيفتنا زهور الواقدي رئيس مؤسسة سحابة خير للإغاثة والتنمية. أهلا وسهلا فيك زهور. أهلا وسهلا. زهور، في البداية عرفينا عن نفسك. زهور الواقدي، خريجة جامعة صنعاء كلية الإعلام بكالوريوس إذاعة وتلفزيون، رئيسة مؤسسة سحابة خير للإغاثة والتنمية، وأيضا مسؤولة إعلامية لعدة منظمات دولية وأيضا منظمات محلية، وأيضا في الأعمال التطوعية لدينا الكثير من المبادرات كنت أنا المسؤولة عنها، وأيضا مذيعة تلفزيونية. طيب زهور، خلينا نتكلم في البداية عن مفهوم العمل التطوعي. العمل التطوعي هو بذل الجهد من المتطوع في سبيل بناء المجتمع وأيضا تنمية قدرات المتطوع دون المقابل. يعني ركزي على كلمة دون مقابل، هذا يكون شرط من شروط التطوع. يعني ممكن أنا أعمل، في بعضهم يقول لك ممكن تتطوع، ولكن في البعض يقول ولو بمبلغ بسيط، إنه أنا كمتطوع مثلا. في البعض يقول بدل مواصلات أو أشياء تشغيلية مثلا. فهل نقدر نقول هذا عمل تطوعي أو نقدر نقول؟ نعم، يعني عمل تطوعي. والذي ذكرتي أنت الذي هو بدل مواصلات، هذا بتساعد المتطوع إنه يستمر في التطوع. طيب، هل نقدر نقول زهور إنه العمل التطوعي ثروة مجهولة في بلادنا؟ نقدر نقول هذا الشيء؟ للأسف، يعني العمل التطوعي ثروة مجهولة، لأن المجتمع ما بيقدرش المتطوع أو قيمة التطوع في المجتمع، وأيضا ما يقدرش أهمية الفرد المتطوع. لذلك نقدر نقول أنها ثروة مجهولة، ويجب التنقيب عنها في أوساط الشباب وأيضا أوساط المجتمع. مش فقط نركز على شريحة الشباب، قد يمكن كبار السن يكونوا متطوعين، قد يمكن الناس بشكل عام بيتطوعوا بدون ما هم يعني دون ما في معهم معرفة أنهم متطوعين. مثلا إذا حصل أي موقف في الشارع أو في الجيران أو في المنزل أو الناس كلها تهب، هذا يعتبر عمل تطوعي بدون مقابل، يعني عن تنمية ذاتية، عن يعني شيء يخرج من الذات بدون مقابل، يصير يسوي هذاك العمل أو يفعل هذاك العمل دون ما ينتظر الأجر من أحد أو الأجرة من أحد، وإنما يعني يطلب الأجر من الله سبحانه وتعالى. طيب، نستطيع نقول إنه كمان نقدر نربي أبنائنا أو أطفالنا على التطوع من صغرهم، يعني في الأسرة، إن إحنا مثلا نفعل يوم نتطوع لشيء معين، ممكن إحنا ننظف الحي اللي إحنا فيه. فهل هذا الشيء ممكن مع الوقت يكبر عند الشخص هذا ويبدأ فيما بعد يقدم مبادرات أو يبدأ يقدم أعمال خيرية تطوعية؟ في الأساس الذي بيساعد على التطوع هي الأسرة نفسها، يعني تشجيع الأسرة لهذا الشيء للتطوع يكون له مردود على المجتمع وأيضا على الأسرة نفسها، بأنها تنمي جيل محب للتطوع. كما ذكرتي المبادرات التي في الأحياء، أيضا جمع مثلا مبلغ بسيط، يقول له أنت حاول أنت وزملائك في المدرسة أن أنت مثلا تساعد زميلك حتى بشراء لوازم المدرسة أو المستلزمات المدرسية. أيضا مثلا أفكار بسيطة تكون جدا تقدمها الأسرة للطفل علشان يكون متطوع منذ الصغر. صحيح. طيب، كثير من الشباب ممكن يقول أنا إذا تطوعت إيش بستفيد؟ يعني أنا قدراتي أو جهدي، طيب أنا بعدين إيش اللي بستفيده؟ طبعا في الأول والأخير يعني المتطوع هو يسعى للأجر قبل الأجرة، يعني ما ينتظرش الأجرة دائما. يعني معروف أن المتطوع يتطوع بدون مقابل، فإذا مثلا انتظر الأجرة هذا يعتبر ليس متطوع. الفوائد فوائد كثيرة، فوائد تعود على المجتمع وأيضا فوائد تعود على الشخص نفسه، مثل اكتساب المهارات، يكتسب الخبرات في كيفية التعامل مع القضايا بشكل عام، يعني يكون عنده خلفية كيف يتعامل مع هذه المواقف كونه اشتغل متطوع من قبل. يعني حتى مثلا في مجال الإسعافات الأولية، الكوارث التي بتحصل، الكوارث مثلا
الحرائق وغيرها، يكون عنده خلفية كيفية التعامل مع هذه المواقف. طيب خلينا نتكلم عن نقطة معينة. مثلا أنا الآن خريجة لجامعة معينة أو معي تخصص معين، حبيت إن أنا أقدم على وظيفة جديدة. أغلب المؤسسات أو أغلب الأماكن اللي إحنا بنقدم فيها ممكن يقول لك أنا حخليكي في البداية كمتطوعة فترة تدريب. كثير من الشباب هذا الشيء بيرفضوه، إنه ليش أنا أبدأ أتدرب أو حتى أبدأ إن أنا أعمل بغير أجر. فهل بتشوفي إن هذا الشيء بيزيد من قدرات الشخص من إنه يتمكن في العمل أو إنه لا؟ بالضروري إنه في البداية أي فرد أو أي شخص إنه يضحي من شان يوصل للشيء الذي هو يشتيه. ضروري مثلا مش على طول أنا أشتي أجر، مش أنا عارفة مثلا العمل إذا أنا عاد أبدع فيه ولا مثلا بيكون مناسب لي، أو العمل هذا أنا عدد قنه إذا عندها الإتقان أو قدر يتقن هذا العمل، هو أكيد عيرجع يطلب الأجر وغصبا على الذي بيشتغل معه إنه يدفع له، لأنه أصبح متقن. ولا يقول له مثلا إذا أنت جيت من البداية تشتي أجر بدون ما في مثلا معك خبرات. دائما بيشترطوا في الوظائف خبرة لمدة 2 سنين 3 سنوات 4 سنوات، هذا دائما شرط أساسي في طلب المتقدمين على الوظائف. خلينا نتكلم على نقطة إنه كيف نستطيع أن ننشط العمل التطوعي، كيف كذلك نقدر نقنع شبابنا إن العمل التطوعي مهم لهم زي ما قلتي بأنهم يكتسبوا خبرات، كذلك مهم للمجتمع. من خلال مثلا التوعية، دائما التوعية المجتمعية بأهمية التطوع وأهمية المتطوعين في المجتمع من أجل بناء المجتمع وتنمية المجتمع، وأيضا بناء قدرات المتطوع من خلال مثلا أيضا الدورات التدريبية التي تقدمها المؤسسات. يعني للأسف بعض المؤسسات أصبحت تقدم دورات تدريبية للمتطوعين بمقابل، لذلك دائما المتطوعين يعزفوا عن حضور هذه الدورات لأنهم ما فيش معهم المقابل. أيوة. طيب نقدر مثلا إيش أنواع مثلا الدورات التدريبية اللي ممكن يأخذها الشخص اللي حابب يلتحق بالأعمال التطوعية؟ مثلا تنمية المهارات الإدارية، أيضا وحدة مثلا وحدة إسفير، مثلا الإسعافات الأولية. هذه دورات يعني مهمة للمتطوع علشان يكون يعني يستطيع أن يفيد نفسه ويفيد المجتمع بعملية التطوع التي يقوم بها. طيب ما هي أهمية العمل التطوعي للمجتمع، خصوصا في الظروف اللي احنا بنمر فيها؟ طبعا ظروف صعبة، فمحتاجين إلى الأعمال التطوعية. فما هي الأهمية التي سوف يلاقيها زي ما تكلمنا الفرد والمجتمع من هذه الأعمال التطوعية؟ الفرد يعني من العمل التطوعي طبعا يبتعد تماما عن شعوره بالأنانية، لأنه دائما الشخص يجي يحس أنه أناني. بمجرد أن بدأ يخدم المجتمع، يخدم المواطنين، يخدم أفراد المجتمع، تبتعد من هذا الإحساس وأصبح هو فرد يعني فعال في المجتمع وأصبح يخدم المجتمع. إذا جينا لأهمية التطوع بالنسبة للمجتمع، التطوع له أهمية كبيرة جدا في بناء قدرات الفرد وأيضا المجتمع وتنمية، له جانب أيضا في التنمية. مثلا المتطوع يستطيع أن يشارك بأفكاره التطوعية. طبعا في أفكار يشارك فيها بدون مقابل، أنا مثلا فكرتي أسوي مشروع كذا كذا، فكرتي أسوي مبادرة، هذه المبادرة أو هذا المشروع يعود بالخير في مثلا في بناء المجتمع، أو أيضا يعود بالخير على أفراد المجتمع أو الحي الذي يعيش فيها المتطوع. طيب كيف يتم أو كيف نقدر أو نستطيع نترجم ثقافة التطوع إلى ثقافة سلام وتنمية؟ طبعا المتطوع هو الدور عليه كامل في هذا الشيء، إنه مثلا ينمي علاقته مع المجتمع، وأيضا يشارك بأفكار لحل مثلا النزاعات، لإنشاء يعني لينشر السلام أيضا، وأيضا في مثلا أفكار إبداعية تشارك في بناء التنمية. مثلا أفكار المشاريع، يعني كما قلت لك أفكار المشاريع هذه تعتبر من التنمية، من الحاجات التي تنمي المجتمع. ممكن وتنمي هذه الظروف. أيوة. ممكن إنه تكون في أعمال تطوعية تخص التعليم أو أيوة. الصحة، الأشياء اللي إحنا في هذه الظروف محتاجين لها. نعم. طيب حدثينا عن مؤسسة سحابة خير.
مؤسسة سحابة خير طبعا أنشئت حديثا بعد ما كنا مبادرات. كنا مبادرات نشتغل طبعا مع المجلس الأعلى، بنوفر سلات غذائية وأيضا عمليات، نسوي أيضا عمليات لأطفال. وفي مثلا حالة طارئة تجي للمؤسسة، خلاص هذه الحالة الطارئة ضروري إن يكون لها عملية، بنحاول نحن نوصل لجهات أو نوصل لأشخاص يساعدونا في تكاليف هذه العملية. الحمد لله عاد إحنا أمس كملنا عملية لواحدة من البنات. أيضا مؤسسة سحابة خير يعني وقفت بجهود المتطوعين فيها. في البداية كان كله عمل تطوعي مقابل الأجر من الله سبحانه وتعالى، وبعدها بعد ما كبرت أكيد الشباب ما يكونش متطوع، يمل من جانب التطوع. دائما المؤسسات التي هي يعني موجودة على أرض الواقع الشباب يبتعدوا عنها لأنها بتستغلهم من أجل الصعود إلى أعالي الرتب والصعود على أكتاف هؤلاء المتطوعين. لكن إذا المؤسسة مثلا حاولت أني تسد ثغرة مثلا الجانب الاقتصادي، أكيد المتطوع هي تشجعه في هذا الشيء. الحمد لله مؤسسة سحابة خير يعني حب الفريق لها، حب الفريق والمتعاون بينهم. أيضا بيقيموا مبادرات، مثلا آخر مبادرة كانت جمع متبرعين لسحب الدم لصالح أطفال لوكيميا السرطان في مستشفى الكويت، والحمد لله تساعدنا وجمعنا أكبر قدر من الشباب من شان يروحوا يتبرعوا. أيضا اتفقنا مع مركز نقل الدم وأبحاثه حق السبعين على أساس إنه كل فترة وفترة نجيب متبرعين من شان يتبرعوا بالدم لصالح مرضى السرطان، لوكيميا السرطان الأطفال. فريق العمل التطوعي إيش أهم الصفات اللي لازم يتمتع فيها؟ أول شيء حب الخير، حب العمل الذي هو بيقيم فيه. أيضا حب الفريق لبعضهم البعض، ما يكونش فيه نزاعات ما بين الفريق. إذا الفريق كان متكاتف كل واحد يكمل الثاني، إذا مثلا وجدت ثغرة على شخص الثاني يغطيها. هذا من أهم الصفات التي مثلا يتحلى فيها فريق العمل علشان ينجح أي عمل أو أي مؤسسة. قد تواجه المرأة مشاكل من ناحية التطوع، إنه في أهالي بيرفضوا إنه بناتهم يتطوعوا أو إنه يقوموا بأعمال يعني مختلفة إن كانت خيرية أو غير خيرية، فبيقول لك إنه ليش أنا بخلي مثلا بنتي تخرج؟ كيف ممكن المرأة تستطيع مواجهة هذه الظروف؟ بحاجة بسيطة جدا. أولا تقنع ولي الأمر أو الأب بأهمية التطوع، وأيضا نشر الثقافة المجتمعية بأهمية التطوع من شان أولياء الأمور يسمحوا للمرأة أو يسمحوا لبناتهم من شان تشارك في هذا العمل التطوعي، خصوصا إذا كان لا يمس شرفها أو يمس أخلاقها، أو يكون مثلا إذا العمل متناسب مع عاداتنا وتقاليدنا، أكيد أولياء الأمور ما أظنش أنهم بيرفضوا هذا الشيء. طيب في الختام زهور، رسالة لكل الشباب المتطوعين المحبين لعمل الخير، كذلك المحبين لأوطانهم اللي حابين إنهم ينشروا ثقافة التعاون والتماسك المجتمعي وكذلك ثقافة السلام. رسالتي لهم إن شاء الله يعني يصمدوا في عملهم التطوعي، وأيضا ينموا مهاراتهم في العمل التطوعي، لأنهم بعد العمل التطوعي أكيد بيجي عمل غير تطوعي الذي هو بمقابل. لذلك وجب على المجتمع قبل المتطوعين والمتطوعات، وجب عليهم الاحتفاء بالمتطوعين ومشاركتهم يومهم الذي هو 5 ديسمبر من كل عام، الذي بيحتفي فيه العالم كامل. طبعا اليمن ما بتحتفيش بهذا اليوم، وهو من الضروري أن تحتفي بهذا اليوم من شان المتطوع يكون كحافز. يكون كحافز للمتطوعين. أيضا المؤسسات لا ننسى دورها في تشجيع المتطوعين، تقدم لهم الدورات التدريبية، أيضا تساعدهم في التطوع، مثلا تجيب لهم بدل مواصلات. أكيد ما في شيء، الأوضاع الاقتصادية الآن في اليمن متردية جدا وصعبة جدا، يلا يلاقي قوت يومه يقول لك أجي أشتغل بلا مقابل، حتى على الأقل يجيبوا لي حق مواصلات. لذلك يعني رسالة للمؤسسات، يعني اتقوا الله في هؤلاء المتطوعين، هم في الأول والأخير إنسان ويحتاج إلى أولوياته، بيكون أولوياته القوت اليومي. وأيضا من خلال المؤسسات
كيف أقول لك يعني يحسسوا المتطوع أنه قدم شيء عظيم. مثلا في نهاية العام أو يخصصوا لهم أيام لتكريم هؤلاء المتطوعين بحاجات بسيطة، حتى لو يعني شهائد تقديرية. هذه الشهائد تنمي فيهم حب الخير وأيضا حب العمل التطوعي، وبتكون عندهم حاجة كبيرة جدا. أشكرك يا زهور على وجودك معنا، وأشكركم أعزائي المشاهدين على متابعتكم، ولاقونا في حلقات قادمة يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. إلى اللقاء.